الدين بتونس، الوحدة والتنوع الفكر الصوفي الإسلامي. ثم نختم هذه الجلسة بالاستماع إلى الدكتور عمر عبد اللاوي من مركز البحوث في حوار الحضارات والأديان والمقارنات لسوسة، إشكالية التسامح في فلسفة الأنوار. أرجوكم الانصات والتركيز وعدم التشويش على الأساتذة المتدخلين. سنبدأ مع الدكتورة سامية فطوم، باحثة بمركز البحوث والدراسات بسوسة، تشتغل على العلمانية في الفكر القومي والتيارات المناهضة للقومية في الفكر العربي الحديث، وستقدم مداخلة بعنوان البديل العلماني المعاصر وقيم التسامح في الدولة المدنية. أدعو الأساتذة الأفاضل إلى احترام الوقت، 20 دقيقة لكل مداخلة. تفضلي. شكرا رئيس الجلسة، شكرا للحضور. مداخلتي كما تفضل الأستاذ الدكتور محسن بعنوان البديل العلماني المعاصر وقيم التسامح في الدولة المدنية، في خضم الحديث عن التسامح وحق الاختلاف وما إلى ذلك. هو طرح العلمانية. أعرف أن العنوان نوعا ما سيكون مستفز بعض الشيء. أتطرق إلى هذا المبحث من خلال 4 عناصر وسأحاول أختزل فيها. المبحث الأول أو العنصر الأول بعنوان العلمانية في سياقها التاريخي الغربي، وقد تفضل بعض الدكاترة بالأمثلة على ذكر بعض ما وقع في أوروبا وكيف أنتج أو تنزلت العلمانية في الفكر الغربي. ثم سنتطرق إلى الدولة المدنية الدستورية في تصور الإصلاحية الإسلامية، بحثا عن بذرة الدولة المدنية الدستورية في فكر رجال الإصلاح من خلال نموذجين، باختصار الكواكبي وجمال الدين الأفغاني. ثالثا المبحث الثالث كذلك باختصار سأتطرق إليه، وهو العلمانية في سياقها القومي العربي، لنركز في الأخير على المشغل الذي يقلق في واقعنا اليوم، وهو الصراع ما بين الحل الإسلامي والحل العلماني. إذا من خلال عنصر الحل الإسلامي والحل العلماني في سياق ما بعد الثورات العربية. بالتالي لم ينقطع الجدل حول العلمانية في الفكر العربي الحديث منذ أواخر القرن ال19، ففي حين رأى المناصر العلمانية أنها تمثل بديلا في الدولة الدينية بديلا عن الدولة الدينية الإسلامية تماما كما مثلت بديلا عن الدولة الدينية المسيحية، فإن خصومها اعتبروا أن للعلمانية سياقا تاريخيا معينا، وأنها ردة فعل أوروبية في مواجهة الكنيسة التي كانت تنافس الدولة أو رجل الدولة على السلطة، إلى جانب أن الكهنة يعتبرون أنفسهم وسطاء بين عامة الناس وبين الحقيقة. أوكي. حاضر. وبين عامة الناس وبين الحقيقة الإلهية. وبرأي خصوم العلمانية أن العلمانيين العرب هم مجرد نقلة لهذه التجربة التي جاء في سياق تاريخي خاص يختلف عن سياق تاريخها أو تاريخنا العربي والإسلامي. ذلك لا كنيسة في الإسلام ولا وساطة بين الناس والله، ولم يحدث أن العلماء لأن لا رجال دين في الإسلام شكلوا طبقة أو سلكا وغير ذلك. بالتالي لعل أوضح، لن نركز على مفهوم العلمانية وغير ذلك، لكن لعل أوضح تعريف أعطي للعلمانية هو ذلك الذي ورد في مناقشات المجلس الفرنسي لدستور أكتوبر سنة 1946، وجاء فيه أن العلمانية هي حياد الدولة تجاه الدين كدين، كل دين. فالعلمانية ليست عقيدة إيجابية أو فلسفة تعتمدها الدولة وتبشر بها وتعلمها وتقف بها في وجه المعتقدات الدينية، وكانت آخر خطوات التي اتخذت في سبيل إتمام مشروع علمنة الدولة والمجتمع في الغرب هي الفصل التام بين الدولة والكنيسة وتضمين ذلك في دساتيرهم، ولعل أول دستور تبنى ذلك هو الدستور الفرنسي.
كذلك قلنا لا يتسع المقام لأن نتحدث في هذا المبحث أو عن هذه المداخلة عن تفصيل الحديث عن حركتي النهضة والإصلاح الديني والبروتستانتي في أوروبا، ولا على معالم الاتجاه العلمي الجديد في القرن الخامس عشر الذي ظهر متزامنا مع حركتي النهضة والإصلاح الديني وعظم شأنه في القرنين السابع عشر والثامن عشر. إذا بالتالي نحاول كيف نرى أن مهم أن هذه العلمانية ماذا أنتجت لنا أن مفهوم هذه الدولة المدنية التي من خلالها سوف نحاول أن يتعايش الجميع ككل الفرقاء اللي يتعايشون. وبما أن مشغلنا الرئيسي هو الإجابة عن سؤال البديل العلماني المعاصر، هل هو ضرورة أم اختيار في الواقع العربي الراهن، فإن ما يهمنا أكثر في هذا المقام هو بالأساس الصيرورة الفكرية والسياسية التي عرفها مسار العلمنة الغربية والتي أدت إلى ظهور الدولة المدنية، وهي الدولة التي تحمي كل أعضاء المجتمع دون اعتبار انتماءاتهم الفكرية والدينية والقومية. ومن أهم مقومات الدولة المدنية تقوم على السلام والتسامح وقبول الآخر والمساواة في الحقوق والواجبات، فهي تحمي حقوق جميع مواطنيها. ومن أجل تحقيق هذه الأهداف لابد من وجود سلطة عليا للدولة المدنية لا تخضع للأفراد أو لأطراف من المجتمع دون غيرهم، بل هي تجسد الإرادة العامة، فلا تسمح بانتهاك حقوق المواطنين ولا حق للتهديد بالانتهاك من قبل أي فرد أو طرف. فالدولة هي التي تطبق القانون وتحتكر العنف الشرعي كذلك، وتمنع الأطراف من أن يطبقوا أشكال العقاب بأنفسهم. إذا من ضمن المداخلة بتاعت تتحدث عن المواطنة، تعد قيمة المواطنة من أهم الأسس التي ترتكز عليها الدولة المدنية. إذا نحاول أن نختزل لنصل إلى ما نريد. في الفلسفة الأوروبية بطبيعة الحال من أهم من نادى بالفكر بالمواطنة وبالتسامح. إذا الجميع يدركوا أن جون لوك هو الذي أهم من نادى بهذا التسامح. لقد أدرك الأوروبيون عقم هذه النزاعات الدينية ما دام كل من الطرفين الكاثوليكي والبروتستانتي عاجز عن القضاء على الآخر، ومن منطلق هذا الإدراك ظهر التسامح الفعلي. وكان الفيلسوف الانجليزي جون لوك هو احد اكبر دعاة التسامح الديني في اطار الفكر الليبرالي، ومن اهم فلاسفه العقد الاجتماعي الذين بلغوا فكره العلمانيه. ومن اهم ما قال جون لوك وهنا: نحن اذ نولد ملك للوطن لا ملك للكنيسه، ولا ندخلها فيها الا طوعا. ولما كان المجتمع المدني قائما على مصالح الكثيرين فليس للدوله ان تراعي العقيده الدينيه بالتشريع، ولا محل للقول بالدوله دينيه، ويجب على الدوله ان تجيز جميع أنواع العبادة وتدع الكنيسة تحكم نفسها بنفسها فيما يتعلق بالعقيدة والعبادة وفقا للقوانين العامة. إذا مقاومات الدولة العلمانية، مقاومات الدولة المدنية. لديك متسع من الوقت. لماذا تسرعين؟ إذا خفت أن أتجنى على بعض العناصر الأخيرة. ركزي على أهم. لأن السياق العلماني خاف أن يكون مملا للجميع لأنه تطرقوا إليه، وكذلك جون لوك والفكر الأوروبي وفلسفة الأنوار. عندي زميلي سيتحدث عن فلسفة الأنوار، لذلك تركت له المجال. العفو. إذا من أهم مقاومات الدولة المدنية التي هي من ضمن مبحث دولة هي نقيض الدولة التسلطية التي تغيب فيها الإرادة الشعبية، وبالتالي فإن الدولة المدنية تعلو فيها الإرادة الشعبية لتكون الفيصلة في اختيار من يحكم ومن يقرر ومن يشرع ومن يحاسب. دولة تفعل إرادة الأغلبية وتحترم فيها حقوق الأقلية، وتنظم التداول السلمي على السلطة، وتقر مبدأ الفصل بين السلطات، تقطع مع سياسة الاستبداد والتسلط سواء كان دينيا أو إيديولوجيا. وعليه فإن الدولة المدنية ترتكز على جملة من المقاومات سنختزلها رؤوس أقلام: الشرعية الدستورية والسياسية، تقوم بالأساس على العقد الاختياري مبرم بين المحكومين بعضهم ببعض وبين الحاكمين والمحكومين، السلطة العليا للشعب، السيادة للقانون المعبر عن إرادة الشعب، المسؤولية والمحاسبة، لا سلطة بدون مسؤولية ولا مسؤولية بدون محاسبة في حال تجاوزت حدود تفويضها أو أضرت بالمصلحة العامة أو لم تنفذ القانون تنفيذا سليما. أخيرا ضمان الحقوق للجميع المتعاقدين، ذلك أن الحقوق والمصالح الخاصة محمية ضمنيا من خلال حفظ المصلحة العامة للجميع. إذا
شذرات مثل ما رأينا تنزل هذا الفكر القومي عفوا الفكر العلماني في سياقه الغربي، ثم كيف تبنينا هذا ليس تبني، هو سنجد أن لهذا الفكر القوي العلماني شذرات في الفكر الإصلاحية الإسلامية. سنختزل ذلك مع جمال الدين الأفغاني. فإن تأكيد مثلا الأفغاني على وحدة الجامعة الإسلامية لم يمنعه من أن يتبنى نظما سياسية غربية حديثة يرى فيها ضرورة لأن تسمح للشعب أن يمارس دوره السياسي الاجتماعي في توجيه الحكم، وهو ما يسمى باللغة السياسية الحديثة النظام الديمقراطي. فقد نصح مثلا الأفغاني الخديوي توفيق بضرورة الإسراع في إشراك الأمة في حكم البلاد عن طريق الشورى، ونصحه بإجراء انتخابات نواب الأمة تسن القوانين وتنفذ باسمه وبإرادته، وفي ذلك ثبات لعرشه وأدم لسلطانه، كما نصح الأفغاني الشاه إيران ناصر الدين قائلا: اعلم يا حضرة الشاه أن تاجك وعظمة سلطانك وقوام عرشك سيكونون بالحكم الدستوري أعظم وأنفذ وأثبت مما هو الآن. تواصل سنجد كذلك أن التواصل المنحى الإصلاحي لجمال الدين الأفغاني مع مصلحين آخرين أهمهم رشيد رضا الذي بدأ من كتابه الخلافة والإمامة العظمى متمسكا بالمراهنة على الرابطة الدينية التي تجسد فكرة الأمة والإسلامية مبنية على منظوم شامل يربط بين الدين والسياسة والهوية الجماعية، فقوة العقيدة السلفية بفكر يعني رضا تسمح له بالتحرر من نموذج الخلافة، إلا أن سنرى أن هناك مصطلح آخر يتجلى بوضوح الفكر العلماني لديه، وهو عبد الرحمن الكواكب. لكن في مقابل ذلك ظهر توجه إصلاحي آخر بنى رؤيته على مفهوم الرابطة الوطنية والمدنية، وقد تزعم هذا التوجه المصلح عبد الرحمن الكواكبي ذلك أن الكواكبي لا يخلط بين الأمة المدنية وبين الجماعة الدينية أو الجماعة الإسلامية، فهو يشير إلى رابطة الجنس أو اللغة والوطن والحقوق المشتركة، وهو ما يبرر مطالبته بالفصل بين السلطة الدينية عن السلطة المدنية. ويمكن أن نلمس ذلك بكثير أو بجلاء عندما نرى الكواكبي يدعو إلى الفصل بين الدين والملك على قاعدة التمييز بين السياسة الدينية والسياسة الإدارية، وبين إدارة الدين وإدارة الملك، حيث يقول إن إدارة الدين وإدارة الملك لم تتحدا في الإسلام تماما إلا في عهد الخلفاء الراشدين وعمر بن عبد العزيز فقط، واتحد نوعا ما مع الأمويين والعباسيين، ثم افترقت الخلافة إلى ملك. ومن هذا المنطلق رأى الكواكبي عدم ضرورة توحيد إرادة الدين وإرادة الملك انسجاما مع مقتضيات المرحلة التاريخية الحاضرة وبرأي الكواكبي أن توحيد الدين شيء ضروري لتوحيد كلمة المسلمين وكلمة الإسلامية، أما إدارة الملك فهي تخضع إلى عوامل غير دينية. إذا باختصار إشارات بالتالي من أهم أقوال الكواكبي أنه كيف يرى أن برأي الكواكبي أن الداء يكمن في الاستبداد السياسي، كما شرحه في كتاب طباع الاستبداد ومصارع الاستعباد وتحول نوع السيادة الإسلامية من نيابة اشتراكية إلى ديمقراطية تماما، وصارت بعد الراشدين ملكية مقيدة بقواعد الشرع الأساسية، ثم صارت أشبه بالمملكة. يقول إن أصل البلية فقدنا الحرية، وأن بفقدانها تفقد الأمان وتبطل الأعمال وتتعطل الشرائع وتختل القوانين، ومن فروعها تساوي الحقوق والمحاسبة والحكام باعتبارهم أنهم وكلاء، ومنها حرية التعليم وحرية الخطابة والمطبوعات وحرية المباحث العلمية، ومنها العدالة بأسرها حتى لا يخشى إنسان من ظالم أو غاضب أو غادر متعال، ومنها الأمن على الدين والأرواح والأمن على الشرف والأعراض والأمن على العلم واستثماره. كما في بعض الأحيان يحمل الكواكب علماء الدين الرسميين أو الجهلة، يسميهم في كتابه الجهلة المتعممين المقربين من أمراء السياسة بمسؤولية التشجيع على الاستبداد والظلم. كما بين الكواكب بأن الإمامة لا تستقيم ولا تنعقد شرعا إلا إذا قامت على الشورى. سنختزل إذن وتعمل خواص الطبقة العليا بعد الأمة. إذا سنختزل ذلك إذا نقول نجد الصلاح والفساد مع سنة الاستشارة أو استقلالها في الرأي. ومن أهم أفكاره الواردة في أم القرى كذلك ضرورة محاربة أفكار الفقهاء الجامدين الذين يشكلون حاجزا أمام التقدم الفكري للمسلمين ومكافحة الجهل المنتشر بينهم ومحاربة الاستبداد. إذا تميزا بالتالي نرى أن الكواكب تميز بروح العصرية لديه بالمؤامن بين ما هو ديني ومدني
وأخذ بمقتضيات الحكمة الزمنية واعتماده على الترقي وعلى حرية العقل ولا سيما في موضوع الأمة والوطن ومن غير ذلك ونقده الاستبداد. تقول أنه انتهى الوقت. إذا باختصار كذلك أن ما زال إن شاء الله. إذا العلمانية في سياقها القومي العربي سنرى باختصار أن هذه العلمانية ترى أن الرابطة الوطنية أو الرابطة القومية عوضا عن الرابطة الدينية، لأنها باختصار سنقول شقت العلمانية طريقة في الفكر العربي لنهاية القرن ال19 وتوضت مكانتها من بداية الربع الثاني في القرن بانتشار الفكر القومي، وتكونت الحركة القومية العربية على اختلاف توجهاتها لأن اختلفت أسباب المثقفين القوميين العرب في دعوتهم للعلمانية ورفعهم من راية العقلانية، إلا أن كل القوميين العلمانيين المسيحيين والعلمانيين المسلمين اتفقوا في النهاية على نفس الهدف، وهو رفع راية العروبة بعيدا عن الخلافات الدينية والصراعات. فهم يرون أن بتسلل العلمانية للفكر العربي من خلال القومية. إذا ترى أنه باختصار جملة وحيدة إحلال الرابطة العروبة محل الرابطة الدينية. لماذا؟ لأنهم رأوا ذلك الصراع الناشب بين في الدولة العربية، وبالتالي نستطيع أن نختصر أن العلمانية بهذا المعنى تعني عدم إقحام الدين في الشؤون السياسية ومقاومات العلمانية في سياقها العربي. إذا نستطيع أن لها ثلاثة مقاومات: حرية الاعتقاد، المساواة بين البشر والتكافؤ الفرص، حرية والعقل، يعني أنها تقوم على الحرية، حرية الاعتقاد، العقلانية، يرون أن العقل هو بمثابة أنه يستطيع أن يجد الحلول، المساواة بين جميع البشر والتكافؤ في الفرص بغض النظر عن الجنس واللون والمنزلة الاجتماعية وكذلك. إذا نأتي إلى الموضوع المستفيد بعض الشيء. عاد الجدل قويا في أيامنا هذه حول الحل الإسلامي والحل العلماني في خضم الربيع العربي والثورات العربية التي انطلقت في البلاد التونسية لتمتد إلى الدول العربية. إذا في كيانات الدول رافعة شعار الحل الإسلامي هو حل، وهو ما يعني طرحه على هذه تسمية المشروع الإسلامي كبديل على الأنظمة السياسية الحديثة. فلقد اعتقدت كل التيارات الإسلامية بعد الثورات العربية أنها كانت موجهة ضد الدول العربية الحديثة التي نشأت بعد إلغاء مصطفى كمال أتاتورك للخلافة. وعلى هذا النحو راهن المشروع الإيديولوجي الإسلامي على إرجاع بلدان الربيع العربي إلى ما قبل تشكل الدولة الوطنية الحديثة، بحيث تعود الرابطة العقدية لتحل محل الرابطة المواطنة وتخرج نشاطات الأفراد والجماعات عن نطاق الدولة. وهذا المشروع هو بعث جديد لذلك المشروع الذي صاغه جمال الدين الأفغاني وتابعه رشيد رضا وحسن البنا وأبو الأعلى المودودي والسيد قطب في النصف الأول من القرن العشرين. هذا المشروع اعتبر كما رأينا سابقا أن وحدة المجتمعات الإسلامية لا تؤمنها غير جماعة الدين أو علاقة المعتقد أو رابطة الشريعة، وهو ما يترتب عليها من تعاون وتناصر وليس وحدة الدولة أو وحدة السلطة السياسية. وبهذه الكيفية فإن الإسلاميين لما طرحوا أنفسهم في البلدان العربية الربيع العربي كقوة تغير في الأوطان الناشئة حديثا كقوة تغيير في الأوطان الناشئة حديثا في العالم العربي الإسلامي، فإنهم فعلوا ذلك على أساس فكرة المطابقة بين مفهوم الانتماء الوطني ومفهوم الانتماء الديني إلى الإسلام، حتى لو كان الوطن رقعة جغرافية أصغر من الرقعة التي تمثلها دار الإسلام أو دار السلام. إذا بالتالي سأحاول أن نختزل لا إله إلا الله. إن التجربة الإنسانية المعاصرة تشير بوضوح، أنا سأختزل إن التجربة الإنسانية المعاصرة تشير بوضوح إلى أن الدولة الوطنية الحديثة هي الضامنة للتقدم والمدنية وحقوق الإنسان. فالدستور العلماني ميزته هو أن لا يفصل بين الحقوق الإنسانية على أي أساس، ومن أسس التفرقة بين الناس بأن يضمن الحقوق المتساوية ويفرض ضمانات العدالة لجميع المواطنين على قدر المساواة دون تمييز، فلا أقلية ولا أغلبية، والحقوق تتأسس على الفرد ومن بعد الجماعات. إن حقوق الإنسان في الدولة الديمقراطية العلمانية تكفلها الحريات العامة والأساسية. إذا هناك لسائل أن يسأل: ما مبررات طرح العلمانية أو البديل العلماني؟ من أهم مبررات العلمانية وضبط الفصل بين الدين والسياسي أن زج الدين في الممارسة السياسية يخرجه من أهدافه المثلى ويغرقه في حماءة الصراع السياسي، بل هو صراع الديني والطائفي والقومي، فيصبح الدين سياسة وتنقلب السياسة مع الأسف دينا. وقد أثبتت حقائق الربيع العربي أنه من المهم جدا عدم الخلط بين الإسلام السياسي وبين التدين الشعبي.
التلقائي والعفو للمسلمين عامة، وهو التدين الذي جوهره العبادات والمعاملات لا أكثر، والأخلاق الحميدة، وما شهدته البلدان العربية من تطرف ديني شوه هذه الصورة لدى الآخر. صورة الإسلام السمح المعتدل، دين الوسطية، فأصبحنا متهمون كمسلمين بالإرهاب. برأيي مثلا أيضا يضيف مثلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا الله. النتائج حتى لا نظلم هذه العلمانية. أنا برأيي أن من يرفضها إلا له غاية سياسية يريد أن يوظفها. إذا رجال الدين المتعصبين أن يرفضوا آرائهم وإرهابهم الفكري على أفراد مجتمع. إذا هذا من سيراه وسأعتزله هنا. برأيي مثلا اخترت مقولة للعسمي أنه إن كانت العلمانية ضامنة للحرية الدينية وتكمل بذلك ما تضمنه الديمقراطية من الحريات العامة للإنسان، وكانت حيادية بالنسبة إلى الدين أي دين وليست الإلحادية، فإنها تكون عاملا مهما في توحيد المجتمع ومنع التفرقة ومنع الانقسام وتمزقه إلى طوائف متنازعة. والعلمانية كذلك إن كانت مانعة لرجال الدين المتعصبين من أن يفرضوا آراءهم وإرهابهم الفكري على أفراد المجتمع باسم الدين ومن خلال ادعاءاتهم بأنهم الممثلون الحقيقيون له، وإذا كانت منسجمة مع المنهج العلمي والروح العلمية فإننا علمانيون بهذه المعاني والضامنين والمتضامنين معها. أما إذا اعتبروا أن العلمانية لن تكون إلا ملحدة وأصروا على إعطائها هذا المعنى الوحيد ولم يفرقوا بين مضامينها المتعددة فإنهم مخطئون أو متجاهلون العلمانية المحايدة. إذا العلمانية في سياقها العربي هي علمانية محايدة، لم تقطع العلمانية لا تجربة عبد الناصر ولا تجربة بورقيبة ولا تجربة العلمانيين العرب، كلهم قطعوا مع الدين، كلهم كانت علمانية محايدة توفيقية، لم تكن علمانية ملحدة بتاتا. إذا وتحملوا، إذا الكثير سيلومني على هذا القول، لكن هذا رأيي. ثم يضيف بأن العلمانية المحايدة في توافقها مع الديمقراطية والتسامح المعروف في الإسلام ليست معادية للدين ولا تدخل في اعتقاد أي مواطن حتى ولو كان غيبيا أو أسطوريا، ما دام اعتقاده يشكل عاملا رضا واطمئنان له في حياته ولا يمس حرية الآخرين. والعلمانية لا تعادي رجال الدين إلا بالقدر الذي يحاولون فيه فرض آرائهم المتزمتة. وهذا القول العسمي القول نعم سنأتي. ومن هذا المنطلق اختصار ومن هذا المنطلق وردا على خصوم العلمانية العربية المعتدلة يؤكد مثلا دكتور فؤاد زكريا على أن العلمانيين المعاصرين في العالم العربي لا يتعين أن يكونوا نسخا مشوهة. هم ليسوا نسخا مشوهة من المفكرين الغربيين المحدثين، وإنما بالأحرى هم امتداد لتراث المعتزلة والفارابي وابن رشد وابن الهيثم. وبالتالي فإن العلمانيين العرب هم ورثة ابن رشد الذي استفادت منه كل أوروبا في مقاومة الجمود الفكري وتحقيق النهضة، بينما لم يستفد منه العرب. وقيمة فكره إنه لم يرى إطلاقا أي تعارض بين العقيدة الدينية والعقل، ولكنه قال علينا أن نقول الدين بما يتفق مقتضيات العقل. وهنا القول لابن العبدة، وهنا القول مأثور للإمام الشيخ محمد عبده: إذا تعارض العقل والنقل أخذ بما دل عليه العقل. وشكرا على حسن الاستغاء، وأعتذر عن الإطالة، وشكرا كل شاء الله نكون أفدتكم. شكرا دكتورة سامية. لا شك في أن عملك مفيد ومفيد جدا، لكن مستوى البحث المكتوب ليس كمستوى العرض. ينبغي أن تتدربي على هذه المسألة، وأنصحك بنسختين: ولا النسخة التي ستقدمينها تكون مختزلة في حدود الوقت. هذا نتدرب عليه. الباحث في بعض الأحيان يتجنى على عمله من خلال هذا القفص السريع. انتهت كلمة الشيخ. شكرا يا رئيس. إذا من الناحية المنهجية ينبغي أن تتحكمي في الوقت وفي مادة العمل حتى لا ترتبكي كما فعلت. ربما هذا يدخل اضطرابا على عملية الاستيعاب، السمع والاستيعاب. أنت لا محالة بنيتي